كمية الدنش اللي انتوا شايفينها دي يا جماعة بنص كيلو دقيق. كمية بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله تكفي العيلة، وبطريقة سهلة وما فيهاش تعب ان شاء الله وجميلة وخفيفة. تعالوا نشوف المقادير بتاعتنا، وما تنسوش دعم قناة ام ياسين على قد الايد، وشوف الطراوة والهشاشان اللي من جوه، طعم وشيكة وريحة زي العسل. تعالوا نشوف المقادير. السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأحسن حال. النهارده في مطبخ أم ياسين على قد الإيد هنعمل حاجات حلوة. جايين بقى النهارده عايزين نعمل دنش. الدنش كل اللي بيشتيه بيقول ازاي الخباز بيعمل كده. انا عن نفسي كنت الاول بقول كده، اللي ايه ما شاء الله على شكله وكبره كده وازاي بينفش. كنت بنبهر حقيقي بشكله ومنظره وطعمه زي العسل. دلوقتي باذن الله في مطبخ ام ياسين على قد الايد هنعمل الدنش عشان بناتنا وعيالنا الصغيرين والكبار ما شاء الله، ربنا يخلي يا رب الكل حي. هنبدأ بقى موسم المخبوزات علشان المدارس. لو عايزة بقى ان شاء الله تعمل لهم دنش، لو عايزة تعملها كوكيز، كل ده ان شاء الله ان شاء الله بإذن الله هنعمله في قناة ام ياسين. والعيش الكايزر والعيش الفين وكل ده ان شاء الله هتبقى سلسلة جاية بإذن الله بإذن الله. وتابعونا على القناة وما تنسوش تحطوا اللايك والاشتراك، ونقول بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. شوف مكوناته الجميلة السهلة ما فيهاش اي تعب اي تعب. ماشي يا جماعة، بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة معانا نص كيلو دقيق عادي خالص لجميع الاغراض. انا نخلته وحطيته في البولة بتاعتنا تمام. ومعانا معلقة كبيرة زيت، انا استعملت الزيت المرة دي. هنعمل ان شاء الله مرات جايه باذن الله، ونشوف الطريقه الجميله بتاعتنا بتاعت النهارده ان شاء الله هتعجبكم. اول مقاديرنا دي المقادير الاولانيه، ولسه في مقادير تانية. وظرف خميره 10 جرام، ربع كوب سكر. معانا ربع كوب سكر تمام. هكتب لكم في صندوق الوصف المقادير بالجرام وكل حاجه. وكوب وربع ميه ماشي. ومعانا معلقتين صغيرين ملح تمام عشان يعادل الطعم اللي احنا هنعمله. ماشي يا جماعه. معانا هنا حسب الرغبه بقى، عندك كاستر تمام، ما عندكيش خلاص مش. وهو الدقيق بتاعنا تمام. نقول بسم الله الرحمن الرحيم بقى. هنكون من حاجاتنا دي مع بعض. اول حاجه نعملها هنحط الملح بسم الله اهو مع الدقيق بتاعنا، والسكر بتاعنا اهو يا جماعه. هنحط عليه الخميره بسم الله الرحمن الرحيم، كوب الخميره كده. نحط عليه ميه تمام. هنحط معاينها اللي هي كوبايه وربع ميه ومعلقتين ماشي، يعني 270 جرام ميه. 270 جرام ميه، وكل ده هكتبه لكم ان شاء الله صندوق الوصف. المقادير كويس بالكوبايه والجرامات باذن الله ماشي. هنحط عليه الكاستر، هنحط الكاستر كله في الدقيق. احنا قلبنا يا جماعه الخميره عشان بس نجربها. انا ما بحبش حقيقه احط الخميره الفوريه كده من غير ما اجربها، علشان ما تبوظليش العجن بتاعي كله. حطيت كميه السكر بتاعتنا مع الخميره وحبه ميه من اللي احنا معينها، وهنسيبها بقى دلوقتي يا جماعه. هي كده. سيبنا الخميره شويه وهو بقى هنحط معلقه الزيت بسم الله الرحمن الرحيم كله بقى مع بعض. الملح مع الكاستر مع الزيت، وهندخل كله كده مع بعض. انا مش عايزه اسرع لكم الفيديو علشان كله يكون باين، تكوني عارفه انت بتعملي ايه. انا بدخل معلقه الزيت كلها في الدقيق. خلاص دخلت بقى المعلقه الزيت اللي انا حطاها دخلتها كلها في الدقيق كده زي ما حضراتكم شايفين كده اهو. نحط الخميره بسم الله ما شاء الله اهي بدات تخمر اهي بسم الله. هنحط وهنضيف الميه بس. احنا كده كل ما ادينا معانا. تقعدي تعملي كده عشان تدخلي الدقيق كله
معاكي. انا عايزاها، مش عايزاها سايبه خالص ولا عايزاها جامده خالص، انا عايزاها لينه ما شاء الله. بصوا، تدخلي كده وتاخدي الدقيق، تعملي كده شويه شويه يا جماعه. احنا كده بندخل كله فيها، وكل ده انا باخد الدقيق، كل ده باخد ايه، الدقيق بتاعي اللي في الايديه اهو. لحد يا جماعه ما ناخد بقى الدقيق كله كده اللي في الايديه خالص. الدقيق اللي انا بستعمله ده يا جماعه عادي خالص من السوبر ماركت، في اي بيت ممكن تلاقيه، مش لازم يبقى اكياس ومش لازم يبقى عبوات واللي من فتح الله ومن هنا ومن هنا. انا بعمل لست البيت اللي ممكن في اي مستوى ممكن تعمليه. عايزه تجيبي انت الدقيق الفاخر اللي انت بتعمليه عادي مفيش حاجه، عايزه تجيبي الوسط شويه بس نفس الاغراض فيه بتاع حلويات اصلا، في من الدقيق السايب، في منه بتاع الحلويات. تمام، هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا ما شاء الله، بصوا بصوا هي ايه اهي، بس طريه بس ما بتلزقش. اثناء يا جماعه العجينه كده ما بتهدى، احنا جبنا 50 جرام سمنه، 50 جرام سمنه زي ما حضراتكم شايفين كده، وهنحط عليها رشه دقيق، رشه ايه، دقيق. تمام، عشان نطلع السوائل منها، وهنقعد ايه نقلب كده لحد ما تبيض خالص. عندك مضرب صغير تمام، عندك المعلقه مفيش مشاكل، مش ايه مش هنغلب فيها. بصوا ما شاء الله. تمام يا جماعه، احنا كده خلصنا الايه ضربها. بصوا بقى يا جماعه العجينه بتاعتنا، بسم الله الرحمن الرحيم. هنجيب الميزان بتاعنا، بصوا 70 جرام، هنعمل 70 جرام القطعه بتاعتنا، 70 75 ماشي تمام. تمام، ونكورهم كده لحد ما يهدوا خالص. 3 كده، والله شايه القطعه ب7 جنيه ونص. طيب نص كيلو الدقيق ب7 جنيه ونص، تعملي ما شاء الله. شوفي بقى الجمال والحلاوه، شوفي هنعمل كام حته بنص كيلو. احنا خلصنا كده يا جماعه الايه نص كيلو الكوي بتاعتنا كده. بسم الله ما شاء الله، 2 4 6 8 10 12 كوي. تمام، وعملناهم من نص كيلو دقيق. دلوقتي بقى هنقول بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. دلوقتي بقى ايه كل قطعة كده يا جماعة اهو، احنا فرقناهم كده عشان ايه ونفضي المساحة دي معانا. بعد ما عملنا الكوة كده زي ما حضراتكم شايفين، هناخد كوة كوة. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا حطينا كده كيس بلاستيك على الرخامة، هنفرده كده اهو يا جماعة. احنا فردنا العجينة بتاعتنا، قطعة من العجين، القطعة بتاعتنا اهي قدامكم. هناخدها بسم الله الرحمن الرحيم، نحط القطعة كلها هنا. عايزة تدهنيها حتة زيت تحتيها كده تمام مفيش مشاكل. تمام، احنا جبنا القطعة بتاعتنا اهو زي ما حضراتكم شايفين. اللي احنا هنا هنجيب السمنة اللي احنا حاطين عليها حبة دقيق. تمام، تمام يا جماعة، ودهناها كده. تمام، هناخد القطعة التانية هنفردها فردناها اهي، هنحطها على القطعة الأولانية.
وهندهنها برضو. تمام. بصوا لي هنا، بصوا هنيجي هنا بعد ما فرشناها، بعد ما فردنا بالفرادة هنحط فيها سمنة. تمام. هناخد اللي بعدها هنفرشها كده يا جماعة. نفردها على بعد كده نحطها، هنخلص الكمية كلها كده وايه وهنرجع لكم تاني. اهو يا جماعة احنا خلصنا الكمية بتاعتنا. كمية حطيت يجي 6 وحدات هنا عشان ده هنعمله شكل وده هنعمله شكل وهتشوفوا، وتابعوا معانا لحد اخر الفيديو. المجموعة اللي معانا هنا اخر طبقة برضو ما دهناهاش سمنة اهي يا جماعة، من غير سمنة خالص. وهنا برضو كذلك. هنعمل ايه يا جماعة؟ هنقول بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. دلوقتي احنا هنشيل دول ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله كده، وايه هنفرد فيهم. بصوا الجمال ده بقى، التويق ده هتشوفوه مع العجينة لما تستوي ما شاء الله. بص هنعمل ايه بقى بعد ما فردنا اللي بتاع ده الفم. تمام. هنتني بسم الله، هنبدأ نتني زي ما حضراتكم شايفين كده، حتة حتة. وهنكمل لف الرول بتاعنا يا جماعة لحد الاخر كده، وهنقفله كويس ونظبطه. وبعد كده هنجيب السكينة ونقطع كده بين القطعة والقطعة سنتي، يعني هتبقى رول ونقطعها زي السيركل كده دورانة، ايه كل بين واحدة وواحدة سنتي كده عشان تبقى مليانة شوية وتبقى كويسة. وبعد كده نحطها في الصينية بتاعتنا. يا جماعة احنا قطعنا الاولانية طبقات الدنش الاولانية قطعناها قدامكم. وطيب الطبقة التانيين بقى ال6 التانيين انا فردتهم وبعد كده قسمتهم 2. بعد ما فردت الطبقات كلها مع بعض قسمتها 2، وبعد كده رحت عاملاها زي المربعات كده. عملت اول واحدة مربع كده يا جماعة اهو زي ما حضراتكم شايفين، وهنقطعهم بالسكينة. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام يا جماعة، هنقطعهم كده بسم الله. تمام. خلاص كلهم ال6 قد بعض، يعني 3 دول قد بعض وال3 دول قد بعض. هعمل ايه يا جماعة؟ بصوا من كتر التدقيق بتاع الورقة ما شاء الله. اهو يا جماعة احنا ايه قطعنا كده 4/4 المربع اللي كان قدامنا، قطعناه 6 قطع، 6 قطع قد بعض. اول قطعة اهي يا جماعة، وقطعنا دي فتحناها بده، فتحناها باي شكل عندنا. وبعد كده نجيب الاتنين نحطهم على بعض خلاص ويبقوا سوا واحد بالظبط. خلاص يا جماعة اهو. تمام. هنحطها هنا، نبعدهم شوية عشان لما يخمروا ما يلزقوش في بعض. كمان احنا هنجيب واحدة تانية اهو، هنفتحها من النص بأي حاجة، بغطاء ازازة، بأي حاجة عندنا. هنجيب اللي تحته. تمام. هنحط دي على دي وايه هنخليهم قد بعض بالظبط. تمام. وكده خلص تاني شكل معانا بس ما شاء الله. بالصينية بتاعتنا اللي احنا حطينا فيها حاجاتنا، بصوا
هنحط فيها الاشكال الصغننه دي اللي طلعت، يعني هنيميها لا، هنحطها كده تمام. وبرضه هنبعدها عن بعض، ناخد اول شكل ونحطه هنا تمام. اهو الاشكال مع يا جماعه. هناخد بقى الشكل التالت مع القطعه التالتة. هنعملها ازاي؟ بص هي مثلثه اهي، هنحاول نعملها مربعه تمام. هنعمل الشكل اللي قدامنا مربع بطريقة سهلة، وبصوا مش هتاخد معاكوا والله وقت، بس عشان تفرحي اولادك، علشان تفرحي اولادك وحاجة اقتصادية عندك في البيت، مش هتكلف معاكي غير مجهود صغير باذن الله. وانت ادام بتعمليها لاولادك هتبقى مش ان شاء الله مش هتحسي بمجهود، حاجة جنب الاكل جاي يا دوبك يتغدوا وتحطها لهم كده يا جماعة. هناخد برضو هنعملها مربعات كده يا جماعة اهو تمام تمام. هنعمل كده خلاص خلاص يا جماعة. هناخد واحدة كده وهنبططها تمام. ناخد واحدة ونبططها. نعمل ايه اهو يا جماعة كده، نفيد ده كده ونعمل ده كده ونعمل ده كده ودول كده اهو شكل تاني. نكمل بقى يا جماعة الاشكال وهنرجع اهو يا جماعة. الاشكال بتاعتنا اهي، واما هتستوي هتبان اكتر. وما تنسوش دعم قناة ام ياسين، وهندخلها بقى ان شاء الله الفرن. هتقعد كده في الخمر ساعة ساعة وربع كده ولا حاجة، وبعد كده قبل ما تشوفها بقى اللي هي نفشت معاك تمام، يبقى ايه تبدأ تدخلها في الفرن ماشي. متنسوش دعم قناة ام ياسين على قد البيت اهو يا جماعة. بعد ما طلعنا من الفرن بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله، الكمية بتاعتنا اهي ما شاء الله. من نص دقيقة عملنا يجي ما شاء الله، وما تعدوش بقى من الدنش وكمية الدنش. دلوقتي ده ناقص لها خطوة. انت هتقولوا لي ايه يا جماعة انت جبتي اللون ده منين؟ يا تحطي لبن على كاستر على معلقة سكر وتقلبيهم كده مع بعض، وبعد كده تحطيهم في بولة، وبعد كده ايه بالفرشة بتاعتها على كل واحد من عندك كل ده نشاية تمام. وبعد كده يا تجيبي بقى لبن ونسكافيه وبرده حبة سكر وتحطي عليها، هيبقى طعمه زي العسل وشكله زي العسل. دلوقتي في تكاية يا جماعة، تكاية بقى في الآخر بتاعت الدنش. من هنا هنحط هنا كده الكمية بتاعتنا كلها ونرصصها. شايفين معانا كده كله كده كمية الدنش بتاعتنا اهي يا جماعة. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا عندنا مية بسكر، عندك مربى مش مربى فراولة اللي انت عايزاها، اعملي زي ما انت عايزة. شايفين يا جماعة؟ تنزلوا عليها المية بسكر كلها. عندك جوزة الهند هتحطي عليها، عندك عشان المهم عيالك بصي ما شاء الله مش هيشتروه تاني من بره اصلا. ماشي يا جماعه اهو ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله. ما تنسوش تدعموا قناه ام ياسين على قد الايد باللايك والشير والسبسكرايب. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.